السلام عليكم. هنتكلم في البلوك رقم 8 اللي هو الشراكات الرئيسية او الشركاء الرئيسيين او اللي هم الكي بارتنرز بتوعنا. مهم جدا نعرف مين هم الكي بارتنرز بتوعنا اللي هيكونوا موجودين معانا في البيزنس موديل بتاعنا علشان نقدر نديليفر الفاليو بتاعتنا للكاستمر سيجمنتس بتاعتنا ونولد الريفينيو ستريمز اللي احنا حددناها. عندنا 4 اشكال رئيسيين من اشكال البارتنرشيبس او الشراكات. قد تكون شراكات تحالفات بين شركات ما فيش بينهم أي نوع من أنواع التنافس، فده تحالف. وقد يكون تعاون بين شركات في بينهم تنافس، وقد يكون تعاون بين منشآت بتسعى إن هي تأسس مشاريع مشتركة، ده الشكل الثالث. الشكل الرابع هو تعاون بين مشترين وموردين لتوفير إمدادات أو لتوفير موارد معينة. لازم نحدد جدا مين هم الشركاء بتوعنا أو الكي بارتنرز بتوعنا، وعشان نقدر نعمل ده محتاجين كمان نحدد ايه هو الهدف اصلا من الشراكات. شكل الشراكة بين المشتري والمورد. المورد اللي بيوفر للشركة احتياجات معينة، موارد معينة عشان هي تستخدمها في توفير القيمة اللي بتوفرها للعملاء او الاند يوزرز بتوعها. وبيكون الهدف الرئيسي او الاوبجكتيف من وراء الشكل ده هو تحسين اقتصاديات الحجم، optimization او economy of scale. بمعنى ايه؟ النهارده انا لو مطعم وبقدم مثلا بيتزا معينة، مثلا بقدم لحوم معينة بشكل ما، فمش مضطر ان انا يكون عندي المزرعة بتاعة اللحوم اللي في الاخر بذبح وبفرم اللحمة وبعمل البرجر وفي الاخر بدخله الفرن، بعمل له بروسيسنج معين وفي الاخر بقدمه. لا خالص، ده هيبقى تكلفة كبيرة جدا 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 يعني على حجم المطعم. فبالتالي ممكن يكون في بالنسبة له مورد قبل كده اللي هو المصنع، والمصنع يكون فيه بالنسبة له مورد قبل كده الا وهي المزرعة. وبالتالي دي سبلاي تشين او دي سلسلة الامداد اللي بتتم علشان يوصل البرودكت النهائي للاند يوزر الا وهو الساندوتش. فده احد الاهداف الخاصة بالتعاون بين المورد والمشتري، ان انا توفر لي economy of scale، توفر لي الموارد اللي انا هحتاجها على قد حجمي، ده مش محتاج ان انا امتلك ده كله. من ضمن الاهداف التانية اللي ممكن يتولد بناء عليها شكل من اشكال الشراكة الا وهو الحد من المخاطر وعدم التيقن. زي مثلا برودكت طلع للماركت كان اللي هو الاسطوانات بلوراي. قامت شركات تكنولوجية تنافسية او في بينها وبين بعض تنافس زي ال جي، سوني، فيليبس، مايكروسوفت، انتل، وبعض الشركات الاخرى اللي كلها شركات تكنولوجي وفي بينها اوريدي منافسه، ولكن اخترعوا تكنولوجي اللي هي تكنولوجي بلوراي. تعاونوا على ايجاد التكنولوجي دي لان هم ما كانوش عارفين يا ترى التكنولوجي دي لما يستثمروا فيها كل ده هل هتنجح ولا لا. فلذلك تعاونوا مع بعض عشان يقللوا المخاطر على لو تحملتها شركه واحده بس. تعاونوا مع بعض واخرجوا للنور تكنولوجي البلوراي. فده احد الاشكال الاخرى، تعاون بين شركات متنافسه بس لهدف ان هم يقللوا مخاطر عشان ما تقعش على احد الشركات دي فقط. الهدف الثالث اللي ممكن يبقى من ضمن الاهداف اللي بتقوم بناء عليها الشراكات هو الحصول على موارد او انشطه معينه بدل ما اطورها انا بنفسي. زي مثلا شكل من الاشكال دي او مثال من الامثله على حاجه زي دي، نظام تشغيل الاندرويد اللي اوريدي جوجل عاملاه، شركات تانية بتشتريه او بتشتري اللايسنس بتاعته زي كل شركات بقى تصنيع الموبايلات زي السامسونج، ال جي، الموتورولا، شاومي، علشان يستخدموا المورد ده بدل ما يعيدوا تطوير الاوبريتنج سيستم ده او نظام التشغيل ده من تاني بنفسهم. فاصبح بينهم وبين جوجل شراكه ان هم يستخدموا او يحصلوا على لايسنس استخدام او اعاده استخدام الاوبريتنج سيستم بتاع الموبايلات. وصلنا لنهايه الحلقه المره دي، وان شاء الله نلتقي في البلوك اللي جاي.